السوري يلبس في حيطة. انا من هنا بقول للشعب السوري الحر اقف بكل قوة خلف بشار الاسد. القضية ليست بشار، انما القضية هي تقسيم سوريا وتدمير سوريا وتحويلها الى 3 دول وامتلاكها وامتلاك الاخوان المسلمين في سوريا لها وتدمير واحتلالها من الاخوان. وهناك صفقة بين اسرائيل وبين تركيا وبين امريكا وبين دول الاتحاد الاوروبي من اجل تحويل سوريا الى 3 دول لتنتهي قضية الجولان وتنتهي قضية سوريا ويصبح عدم ويكون هناك عدم وجود لأي دولة لها قوات مسلحة قادرة على مواجهة إسرائيل. القضية تدمير الجيش السوري وتدمير القيادة السورية وتدمير القوات المسلحة السورية. يا كذابين، يا اللي عمالين تقولوا للشعب المصري كلام كذب في كذب وتقولوا له بشار بيذبح الناس. بشار حربه مع تنظيم القاعدة والإخوان والناس اللي باعتهم لهم تركيا وأمريكا وإسرائيل. احنا ايه؟ مش عايزين نقول الحقيقة؟